ارسم حدودك بالقلم، خطط وقسم ما تشاء، ده الجسم موجوع بالألم، دمر لي حلمي في خفاء. طبعا علشان كلنا بندعم القضية الفلسطينية، فحب أقول لحاجة تدعم أهلنا في فلسطين. ارسم حدودك بالألم، خطط وقسم ما تشاء، ده الجسم موجوع بالألم، دمر لي حلمي في خفاء. واه يا عرب علي هرب، علي اتسحل واللي اتقتل، علي اتخرب، حروف اسمك حروف بالنور بتندهلي، تسطر لي تاريخ من نور تاريخ أهلي. يا شمخة والأمان ألغام، حروب الدنيا فيكي سلام، يا ليلة فيها أحلى منام، بيسرقني غصون زيتونك الكاملة، تراب أرضك تراب حنة، أذن ترنيمك الجنة، عيون قلبي دوا روحي، يديد نوحي من اللي زودوا جروحي، بلاد شالت بلاد حطت بلاد ماتت بلاد خطت، بلاد على عرضي عدو كتير، بلاد من دمعتي اتخضت، عذرا يا مهد الأنبياء، عذرا يا أعظم من بنى يا أعظم بناء، لم يأتي رجلا مننا صنع الوجود من فناء، عذرا فلسطين إن فيها قوم جبارين. يسعدني أن ألقي على مسامع حضراتكم قصيدتي بعنوان أنا المصري للشاعر حمدي الطحان. حلمت بأن بعد الليل حتما سيأتي بالسنة اللألاء فجر، وأن إرادة الأحرار أقوى من الفولاذ مهما اشتد الشر، وأن اليسر يسطع بعد حسر، وأن هزيمتي إن شئت نصر، أمصر فداك روحي إن تضام، وكيف يعذ عن عينيك عمر. أنا المصري، أنا المصري قد عبرت جذوري حدود النيل ليس لها مقر، أنا المصري قد طابت فروعي وآتت حلوها والكون مر، تهادت في الفيافي أغنياتي فكان الحب والفجر الأغر، وكم ذا ذدت عن أرض وعرض، وينبئكم بذا بحر وبر، إذا الأوغاد راموني أبيد على الأبواب أو عقلوا ففروا، حشكت المجد جيلا بعد جيل، وفي الأهرام من معني سر، وفي حطين إسكان التحدي، وفي سيناء إذ عبروا ومروا، حفرنا في ذراها سطر خلد سيعزف لحنه عصر فعصر، أكانت أنجم في الأرض تهوي أم الأرض استخفت لا تقر، فلا يدري الأعادي هل أقيمت قيامتهم أم انخدعوا وغروا، رعاهم ربهم ورنا إليهم بعين كلها حب وبر، وقال المصطفى هم خير جند، وقال الدهر أحرار وغر، فأكرم بالذين سموا وعذوا فنبذهم الهدى والقلب مصره.